صباح الخير واهلا وسهلا. Welcome to another session of conjugating our Levantine Arabic verbs. Our verb for today is عاش. Before going ahead, I'd like to highlight that the verb عاش is a middle weak verb, a hollow verb or a middle irregular. The alif here is a ya in the root, just to bear that in mind. Let's have a look at the past tense. أنا عشت، أنت عشت، أنتي عشتي، نحن عشنا، أنتو عشتو، هو عاش، هي عاشت، هن عاشوا. أنا عشت، أنت عشت، أنتي عشتي، نحن عشنا، أنتو عشتو، هو عاش، هي عاشت، هن عاشوا. أنا عشت، أنت عشت، أنتي عشتي، نحن عشنا، أنتو عشتو، هو عاش، هي عاشت، هن عاشوا. Now let's have a look at the be prefix present tense. أنا بعيش، أنت بتعيش، أنتي بتعيشي، نحن بنعيش، أنتو بتعيشوا، هو بيعيش، هي بتعيش، هن بيعيشوا. أنا بعيش، أنت بتعيش، أنتي بتعيشي، نحن بنعيش، أنتو بتعيشوا، هو بيعيش، هي بتعيش، هن بيعيشوا. أنا بعيش، أنت بتعيش، أنتي بتعيشي، نحن بنعيش، أنتو بتعيشوا، هو بيعيش، هي بتعيش، هن بيعيشوا. The future tense. أنا رح أعيش، أنت رح تعيش، أنتي رح تعيشي، نحن رح نعيش، أنتو رح تعيشوا، هو رح يعيش، هي رح تعيش، هن رح يعيشوا. أنا رح أعيش، أنت رح تعيش، أنتي رح تعيشي، نحن رح نعيش، أنتو رح تعيشوا، هو رح يعيش، هي رح تعيش، هن رح يعيشوا. أنا رح أعيش، أنت رح تعيش، أنتي رح تعيشي، نحن رح نعيش، أنتو رح تعيشوا، هو رح يعيش، هي رح تعيش، هن رح يعيشوا. The passive voice معيش، معيش. The verbal noun العيش or معيشة. العيش or معيشة. العيش، معيشة، either of them. The imperative عيش، عيشي، عيشوا. عيش، عيشي، عيشوا. The active participle which is widely used عايش، عايشة، عايشين. عايش، عايشة، عايشين. عايش، عايشة، عايشين. صار لهم عايشين بهداك البيت 40 سنة. صار لهم عايشين بهداك البيت 40 سنة. صار لهم عايشين they have been living بهداك البيت the house 40 سنة for 40 years. They have been living at that house for 40 years. صار لي عايش هون 20 سنة. صار لي عايش هون 20 سنة. صار لي عايش هون I have been living here 20 سنة 20 years. صار لها عايشة بشمال لندن من 1998. صار لها عايشة بشمال لندن من 1998. صار لها عايشة she has been living بشمال لندن in North London من 1900 1998 and 98 أو 1998. هن عايشين بشقة صغيرة بغرب المدينة. هن عايشين بشقة صغيرة بغرب المدينة. هن عايشين they are living بشقة صغيرة in a small flat بغرب المدينة west of the city. بغرب in west المدينة the city. هن عايشين بشقة صغيرة بغرب المدينة they live in a small flat west of the city. رايحين نعيش قريب من بيت ابني. رايحين نعيش قريب من بيت ابني. رايحين نعيش we're going to live قريب near من from near from بيت ابني my son's house. We're going to live near my son's house. هي رايحة تعيش قريب من أمها وأبوها. هي رايحة تعيش من أمها وأبوها. هي رايحة تعيش she's going to live قريب من أمها وأبوها near her mom and her dad. She's going to live near أمها وأبوها her mom and her dad her father. رح ننتقل ونعيش بالمغرب الشهر الجاي. رح ننتقل ونعيش بالمغرب الشهر الجاي. رح ننتقل we will move ونعيش and live بالمغرب in Morocco الشهر الجاي the coming month next month. الشهر الجاي next month. Let's have a look at the present continuous. أنا عم عيش، أنت عم تعيش، أنتي عم تعيشي، نحنا عم نعيش، أنتو عم تعيشوا، هو عم يعيش، هي عم تعيش، هن عم يعيشوا. أنا عم عيش، أنت عم تعيش، أنتي عم تعيشي، نحنا عم نعيش، أنتو عم تعيشوا، هو عم يعيش، هي عم تعيش، هن عم يعيشوا. أنا عم عيش، أنت عم تعيش، أنتي عم تعيشي، نحنا عم نعيش، أنتو عم تعيشوا، هو عم يعيش، هي عم تعيش، هن عم يعيشوا. Now let's have a look at the near future, the going to form. أنا رايح أعيش I'm going to live. أنت رايح تعيش، أنتي رايحة تعيشي، نحنا رايحين نعيش، أنتو رايحين تعيشوا، هو رايح يعيش، هي رايحة تعيش، هن رايحين يعيشوا. أنا رايح أعيش I'm going to live. أنت رايح تعيش، أنتي رايحة تعيشي، نحنا رايحين نعيش، أنتو رايحين تعيشوا، هو رايح يعيش، هي رايحة تعيش، هن رايحين يعيشوا. أنا رايح أعيش I'm going to live. أنت رايح تعيش، أنتي رايحة تعيشي، نحنا رايحين نعيش، أنتو رايحين تعيشوا، هو رايح يعيش، هي رايحة تعيش، هن رايحين يعيشوا. Finally, let's have a look at the present perfect continuous. أنا صار لي عم عيش I have been living. أنت صار لك عم تعيش، أنتي صار لك عم تعيشي، نحنا صار لنا عم نعيش، أنتو صار لكن عم تعيشوا، هو صار له عم يعيش، هي صار لها عم تعيش، هن صار لهم عم يعيشوا. أنا صار لي عم عيش I have been living. أنت صار لك عم تعيش، أنتي صار لك عم تعيشي، نحنا صار لنا عم نعيش، أنتو صار لكن عم تعيشوا، هو صار له عم يعيش، هي صار لها عم تعيش، هن صار لهم عم يعيشوا. أنا صار لي عم عيش I have been living. أنت صار لك عم تعيش، أنتي صار لك عم تعيشي، نحنا صار لنا عم نعيش، انتو صارلكن عم تعيشوا، هو صار له عم يعيش، هي صار لها عم تعيش، هن صار لهم عم يعيشوا. As usual, on the left hand side you've got the translation, so please feel free to pause and write the sentences and vocabulary down into your notebooks. With that, I'll end today's session. Thank you all very much. Hope you had a wonderful day and enjoy the session. مع السلامة.